يا صديق. ها حبيبي. يا ابويا بسرعه عبي بعشرة، هي واحده تصير لا تقول فيها، هي عبي بعشرة. يا ابوي ايش بك على المسكين ده؟ يا ابويا هدالي انت كمان، يعني ما تعرف الرفقه ديل؟ اكلوا البلد مره دحين مسوي تدافع عنهم. هدالي بالله. حبيبي قاعد يشتغل يكد هذا. يا حبيبي اقول لا تناحلنا ولا شيء، امسك فلوسك قاعد تخارج مننا. ايه السلام عليكم. وعليكم السلام. ايش فيك زعلان حبيبي؟ هذا نفر ما في احترام، هو يقول رفيق. خلاص حبيبي انت ما في زعلان، عبي فل وخذ الباقي، الله يعطيك العافيه، هديه هذا. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا، ان الله لا يحب كل مختال فخور. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.